روح جيب لي ticket، دوك نديرهم السومه اختي، دقيقة واحدة برك، هم راح يجيبوا لنا تيكيات، دوك نديروا لهم السومه. حمودي، هذو كاينين ثلاثة يا اخي، هذو من ثلاثة. هيا اروح اروح منير، جيب لنا خويا التيكيات من هيه، اروح خلينا باه نديروا الاسوام، فكوا علينا. الله يبارك، هايل الله، مليح كاس، الله يبارك، مليح بزاف كاس، الله يبارك. طرباقي هذاك كاس، الله يبارك، هذاك طرباقي. نجيبه، وش درنا؟ زوج باكية تاع زوج وراقي تاع تيكيات، ربي يعوضك. هيا روح، يصلح هكذاك، اللي يحب يدير هكذاك يدير هكذاك، normal. هم يخرج لهم moins cher. انا قاعد نقول له هكذا، هو يقول لي 100000. 100000. هكذا، هاي كيف تخرج؟ وين هي في طاجين صغير؟ هذاك جاي مش تاع حميز الاخر اللي يديروا فيه المكسرات ولا. تاع 17 ونص او الداخل اختي، او كاين الداخل، كاين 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 كاين. الله يبارك، اليوم راهي خيرات كبيره، الله يبارك، كالعادة اليوم الله يبارك راهي خيرات كبيره، كل يوم جديد، كل يوم جديد، بسم الله ما شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. حمودي، يا حمودي، حمودي، تيكيات ومن بعد منا حاجة الكراطن دنق ليا. تشوف حمو، روح دي طيشهم من تحت ولا دي طيشهم في la poubelle، وروح شارجي لنا شجرة و l'aquarium هذا من لاتوري. ها يصبر حتى دوك يطلع عندنا ال live، دير لنا تيكيه تاع حمودي. voilà، très bien. جبد لنا حبه تاع ال échantillon هذه، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. او روعه هذه، لاباس، هذه تهبل، هذه تهبل. شو شو، الله يبارك، اليوم غير جديد عمي العزيز، اليوم الله يبارك. اسمع، اليوم راكم حضرتوا الله يبارك غير بالجديد. شو شو، الله يبارك، شوف شو شو، الله يبارك كي داير، شوف vert ballon، الله يبارك، روعه روعه، بسم الله ما شاء الله. هذا موديل، وعندنا هذا موديل ثاني تاعو، الله يبارك، طرباقي. شو الله يبارك كي داير، بسم الله ما شاء الله، بسم الله، حجم كبيرة هذا، حجم كبير ماشي حجم صغير. شوفوا الله يبارك كي داير خوتنا. كاس تحبوا ديروا coupe glace كيما حبيتوا ديروه، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. وهذا الله يبارك ثاني، شو الله يبارك، روعه كاس، الله يبارك، يهبل يهبل يهبل. كثروا لنا خاوتنا ال partage، les commentaires، دوك نعطيكم الاسعار كي العادة والعوايد، راهو غير جديد وال quantité خاوتنا، غير جديد وال quantité، بان الناس اكل تدي باذن الله، الناس اكل تدي باذن الله. الله يبارك، هاي الله يبارك روعه، السومه تاعها خاوتنا باطل بلا شري، السومه تاعها باطل بلاش، حجم كبير. ها شوفوا الله يبارك كي دايرة، هاي تاع مكسرات، تحبوا ديروها هكذا ثاني تصلحها، تحبوا ديروها هكذا ثاني راهي تصلح. شوفوا الله يبارك هكذا راهي تصلح، هاي كيف تجي. يعيط لنا حتى واحد، اصبرونا شوية برك دوك نريبونديو عليكم، اصبرونا شوية دوك نريبونديو عليكم. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله خاوتنا، les commentaires، les commentaires وال partage خاوتنا، دوك نعطيكم الاسعار تاع الكوكوطه، راهي كاينه من 3 اطارات حتى ل 20 اطار. الله يبارك، la cocotte بوماكس لخاوتنا، الله يبارك، روعه هايلة. الله، كنت البارح نفس الشيء نشوف فيها. الله يبارك. هذه تاع 20 اطار. كاين في 8 هاي 11 اطار بوماكس ولا واش هناك بوماكس لقيتها في الشارع؟ الاخر لقيتها 890 وقيله. الله يبارك، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. الله يبارك خاوتنا، كثروا لنا ال partage خاوتي. الكوكوطه راهي متوفرة من 3 5 7 9 9 11 و20 اطره، 20 اطره وحاضره خاوتنا. السومه تاعها 800000، 820 اطره، راه كاينه ست حبات. السومه تاعها 800000، تاع 11 تاع 9 اطرات 460، وتاع 7 اطرات 375، وتاع 5 اطرات 325، وتاع 3 270. خاوتنا الكوكوطه هاي الاسعار تاعها، بيبلينا قبل ما درنا السومه، هذا هو لحقنا ال bon تاعها. المهم خاوتنا راهي متوفرة ال quantité راهي كاينه، بسم الله ما شاء الله. دوكا نجيوكم لهنا. الله يبارك عمي السعيد، تحياتنا، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. خاوتي les commentaires، بارك الله فيكم، باه ما يتكوباناش ال live، les commentaires باه ما يتكوباناش ال live. دوك نعطيكم الاسعار، بسم الله ما شاء الله. لاباس. الله يبارك. يلا les commentaires خاوتنا، بارك الله فيكم، les commentaires باه ما يتكوباناش ال live. خلينا نعطيكم الاسعار، نعطيكم الاسعار خاوتنا تاع السلعة الجديدة تاع اليوم، السلعة الجديدة تاع اليوم. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. واحد يجي معايا بال marqueur، وراهو حمودي، اروح خويا نبداو، اروح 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 خويا العزيز اروح، ما حاب يكومونتي ما والو. حمودي هذا حجم كبير خاوتنا، هذا كيما اللي بعناه 36 هو حجم كبير، كاين اللي تاع 36 ما كانش. روح جيب لي حبه تشوف، روح خوتنا، هذا كيما تاع اللي بعناه 36. صدقوني خاوتي كون يكوبي عليا واحد والله ما نزيد نعاود، نعيط لواحد يكوبي عليا ما نزيدش نعاود. voilà خاوتنا هذا اللي نبيعو فيه 36000، وهذا هو الحجم تاعو قدامه هكذا باه يبان خاوتي. ها هذا اللي نبيعو فيه 36، هذا حجم كبير تاعو. هذا الحجم الكبير تاعو 6 ب 37000 تاع مكسرات خاوتنا، تاع الزيتون الله يبارك بسم الله ما شاء الله، ديروا فيه واش حبيتوا. هذا 6 ب 37000، 6 ب 37 حمود حجم كبير هذا، 6 ب 30000. او دخيك مازال كاين داخل الله يبارك. نجيكم لهنا خاوتنا بسم الله ما شاء الله تاع مكسرات ثاني خاوتنا، تصلح لاي حاجة. هذه 6 ب 35000، 6 حبات ب 35. هاي الله يبارك ال quantité راهي كاينه خاوتنا، رانا نجيب لكم منها quantité كبيرة هكذا. ال quantité راهي كاينه خاوتي 6 ب 35، الكبيرة 6 ب 37. زيد اروح معايا منها تشوف. خاوتنا البرمة تاع القصبة تاع ايطرتين راهي جات خاوتي، السعر تاعها 80000، تاع القصبة تاع 80000 خويا. 35 في 6 باطه ب 35 فيها 6 حبات الله يبارك. كاس تاع التاي خاوتنا ال doré هذا 70 في 6 راه عاود حضر. نجيكم دوك لهنا les coupes-glaces، les coupes-glaces الله يبارك، رانا نجيب لكم quantité كبيرة خاوتنا، فيها deux motifs خاوتي، فيها ال motif هذا ها الله يبارك، وفيها ال motif هذا. شوفوا الله يبارك كي داير خوتي ثاني الله يبارك بسم الله ما شاء الله روعه. هذه خوتنا رمكه تاع flan الله يبارك روعه. هذه 33 حمودي، 33 33 33. نجيو لهنا لل verre ballon هذا تاع ال coffret هذا 6 ب 55، 6 ب 65000 خوتي، هذا 6 ب 65000. هو حجم كبير خوتنا هذا ماشي حجم صغير. Les commentaires خوتنا ال live ما طلعناش، راهم في 200 وقداه 244 يتفرجوا فينا. انا جاي اختي دقيقة برك، انا جاي لي هذاك. حمودي 65 6 هذا 65 coffret 65. يلا اروح لي دوكا منا تشوف بسم الله يا ربي. اختي 55 6 هذه 55. حمودي دير لنا ال prix لنا تشوف. والكاس حمودي هذا ما جبتلوش 6 حبات direct، جبد لنا 6 حبات حمودي كاس هذا العزيز. راني جاي لي دقيقة برك، دوك نروحوا لي هذاك الله يبارك. راني جاي لي خاوتنا كاس الله يبارك روعه روعه روعه. ها والله يبارك كي داير، شوفوا الشكل تاعو الحجم تاعو حجم كبير شوية خاوتي، روعه روعه. خويا هشام الذيب تحياتنا، صباح الخير صباح الخير صباح الخير صباح الخير عليكم خاوتنا. الكاس هذا قد قلنا 6 ب 55000 خاوتنا، 6 ب 55 quantité راهي كاينه la quantité منه 6 ب 55000 كاس الله يبارك روعه ما شاء الله. نجيكم لهنا خاوتنا هذا تاع حاجة سخونة تاع tisane تاع ديري فيه واش حبيتي هذا بسم الله يا ربي. جبدوا الشكل تاعو هذا خاوتنا. هكذا ب 47000 حمودي، 6 ب 47000. اللي تدي 3 حبات اعطيها بالثلاثة normal 23500 هكذا حمودي، بالثلاثة ولا بالسته كيما تحب تدي خاوتنا. هذا 6 ب 47000، 3 ب 23500. هذا راهو كيما نقولوها يصلح خاوتنا كيما نقولوها تاع tisane تاع حليب، ديري باش حبيتي هذا اختي. هذا يصلح يلاوي السخانه كيما نقولوها. الكاس هذا البهيون شوفوا الله يبارك كي داير، الحجم تاعو راه حجم كبير خاوتنا، الزجاج تاعو الله يبارك روعه في النظيف الله يبارك. ال quantité راهي كاينه la quantité خاوتي، السعر تاعو 6 ب 70000، 6 ب 70، 6 ب 70. يلا واش مازال من هيه؟ هذيك 6 ب 70. نجيكم دوكا لهنا خاوتنا، نجيكم لهنا بسم الله يا ربي. هيا ريقل ريقل بابا ريقل. خاوتنا الطاجين 10000. هذه هاوش بقى منها خاوتنا، جبنا منها البارح الله يبارك quantité راهي تهز تاكل، راهي كاملة في الروز خاوتي، راهي تقريبا كامل اللي بقات تاكل في الروز. حوايج تاع 10000 خاوتنا كي العادة راه متوفرين خاوتنا، كل يوم نجيبوا منهم خاوتي. حوايج تاع 10000 خاوتنا راهم بال quantité الله يبارك، اي حاجة تصيبيها لهنا راهي ب 10000، اي حاجة تصيبيها لهنا راهي ب 10000 هكذا الله يبارك بسم الله ما شاء الله. 25000 هذه تاع الجوزية خاوتنا راهي كاينه متوفرة. منا الخير كامل راه متوفر خاوتنا بسم الله ما شاء الله. طواجين هذو البرم خاوتي الله يبارك بسم الله ما شاء الله. ال porte-épices واش تبقى لنا منها 180000، هذا ما تبقى منها. الطاجين تاع 50 خاوتنا رانا عاودنا وفرنا الله يبارك la quantité راه كاينه. هذا plat four ولا طيبي فيه les crêpes ولا طيبي فيه واش حبيتي مدام. راهو روعه، السعر تاعو 50000. تاع 85 راهي متوفرة خاوتنا، ال quantité راهي كاينه. تاع 95 كبيرة ثاني راهي كاينه بسم الله ما شاء الله. هذه 95 هذه 85، هذو يطيبوا فوق النار خاوتنا بال garantie هكذا. طاجين تاع 65 خاوتي راه كاين مدام. Service بقات حبه هذاك 1,100,000، بقات حبه فريدة في ال gris خاوتي، ها حبه الاخيرة. هاو تشوفي الله يبارك la couleur تاعو كي داير. فيها مدام فيها 58 pièces، 1,100,000. دوري الجزائر complet ما تلقيش السومه هذه هكذا. دوري الجزائر complet ما تلقايش السومه هذه. هذه شغل رايحة في ال gris، في الموف خاوتي، في الموف. شوفوا الريشة تاعها كي دايرة، في 58 pièce ب1,1 مليون هكذا. بقات غير حبه فريده، الحبة الاخيرة اللي قاعد مدام. سامحيني، تشوفي لي مطيقه هكذا. هذا قد 20، 17 ونص، 17 ونص. عمي لك كوكيت. دقيقة برك، سامحني يا دقيقة برك عمي، دوك نجي لعمي ونهضر معاه.